هاد ال chaîne هذه يلا مفتوحة، يلا حديثا، يلا جديدة، ما عندهاش حتى العام، ومن فيها التفاهة وقلة الحياة والزينة والانحراف. دغيا طلعات في وقت وجيز، 15 فيديو فيها شي حاجة ديال الشوت، حيت الشوت تيجيبو تما مشاهدات خلصو. شو مفتوحة يلا بشهر واحد في الاخر ديالو 2024، جايبة في مجموع المشاهدات 2 مليون والصرف. لا يخطي علينا المكبوتين والتافهين واللي راسهم خاوي واللي ضايعين تيبغيو الطياح، خدو تلقاو لي يدعمهم. هذا صحاب الايدز تلقاو لي يدعمهم، ولكن الشيء الصحيح المعقول ما كانش اللي تيدعمو. ايوا لقاو علام تيضربو عصافير، ماشي غير عصفورين، تيضربو ذاك العصافير بحجر واحد. منها يلاهيوكم ويغرقوكم في الرذيلة والفاحشة، ومنها يلاهيوكم على المعقول، يلاهيوكم على الحاجة المعقولة والحساسة. والعبيط والغبي هو اللي تيطيح في الفخ ديالو.